ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا بيكم في قناة مطبخ وافكار سونا. شايفين المنظر؟ بالامانة كده تحفة، شكل وطعم وريحة من الاخر. الاكلة دي لو عملتها مرة مش هتبطلوا تعملوها من كتر طعامتها وحلاوتها. احلى طواجن في الفرن ممكن تعملوها للسمك الجراميط وكمان الرز. اكلة كده فاخر من الاخر. هنعمل النهاردة طاجن سمك جراميط في الفرن بالصلصة. طعمه خطير وطريقته سهلة جدا. وكمان جنبه كده رز معمر بس مش باللبن، لا بالصلصة. احلى طواجن ممكن تعملوها. فيلا بينا كده نشوف هنعمل الطواجن التحفة دي مع بعض ازاي، واحدة واحدة. يلا بينا. معايا الاول هنا السمك الجراميط بتاعتنا. طبعا منضفاها وجاهزه. طب نضفناها ازاي؟ السمك الجراميط اول ما تجيبوه بنذبحه الاول، يعني بنقطع راسه. وبعد كده بنرش عليه ملح، الملح الابيض بتاع الاكل. بنسيبه كده حوالي نص ساعة، وبعدين بقى تحت الحنفية بيطلع كل الزبط وكل الوسخ اللي فيه بالأمانة بطريقة سهلة جدا. بالنسبة للجلد الأسود الناعم، القشرة الخارجية مش الجلد كله، لا القشرة. بتمسكيها كده وبتسحبيها بتطلع معاكي بكل سهولة. أو كمان بتكحتوها بالسكين. يعني كده مش هياخد معاكي وقت، طريقته سهلة جدا. بعد كده بنقطعه وبننقعه في مية وملح وليمون من غير خل. بنسيبه حوالي نص ساعة وبعد كده بنشطفه وبنشتغل بيه بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. قطعته شرايح. بعد كده بقى هنبتدي نعمل الطاجن بتاعنا. معايا طماطم مفرومة. الكمية على حسب كمية السمك والرز اللي هتعملوها. انا هنا معايا سمك ورز كتير، فانا عاملة 2 كيلو طماطم مفرومين ومتسبكين وكانوا محفوظين في الفريزر. معايا كمان كده حوالي كوباية ونص من الرز المصري المغسول. 3 بصلات كبار مفرومين او مبشورين بالمبشرة. معايا كمان حوالي 10 فصوص من الثوم مفرومين. معلقتين كبار من الصلصة. بالنسبة للتوابل بتاعتنا معلقة كبيرة من الملح، وطبعا الملح على حسب الطلب، يعني ممكن نزود واحنا شغالين في الأكل. معلقة صغيرة كمون، زيها كزبرة. نص معلقة صغيرة من البابريكا، الشطة، الفلفل الأسود. وكمان السكر. حابين تزودوا كمية الشطة والفلفل برضو على حسب الرغبة. دي كانت التوابل والمقادير بتاعتنا. اول حاجة هنعملها هنجيب السمك بتاعنا. هرش عليه كده حبة ملح، ملح متبل، يعني عليه كزبرة كمون فلفل اسود، ده برطمان ببقى عاملاه. هاخد منه كده حوالي معلقة صغيرة. وهبتدي كده اتبل بيها السمك وهركنه على جنب. وبعد كده بقى هاخد البصل المفروم وهنروح على البوتاجاز. هنجيب الحلة بتاعتنا، هحط فيها كده كمية حلوة من الزيت. طواجن يعني بتبقى كده عايزة كمية حلوة من الزيت ومن غير سمنة، بلاش سمنة، تمام. حطينا الزيت، بعد كده هنزل عليهم بال3 بصلات الكبار المبشورين. البصل قل عن كده كتر عن كده مش مشكلة، بس هو كل ما كان البصل بتاع الطاجن كتير بيبقى أحلى، وكمان كل ما كان مفروم بيبقى أحلى وأحلى. هفضل اقلب في البصل كده لغايه ما يبدا يدخل معايا في اللون الاصفر زي ما انتم شايفين بالشكل ده. بعدين هنزل عليه بالثوم. هنا الثوم يعني حوالي كده 10 فصوص مفرومين. هقلب فيه اول ما ريحه الثوم هتبدا تطلع معايا ويتحمر معايا. هنشوف هنعمل ايه مع بعض. بس هنا في الطاجن لازم البصله تكون متحمره. يعني انا هفضل اقلب فيها كده لغايه ما احمرها، مش احرجها، لا. نحمرها لان كل ما كانت متحمره كويس بيبقى لون الطاجن احلى والطعم كمان احلى. افضل اقلب فيها كده لغايه ما تتحمر وتاخد اللون اللي انتوا شايفينه ده، شايفين اللي هو اللون البني. بعد كده هنزل عليها بمعلقتين الصلصه الكبار. طيب ما عنديش صلصه عادي ممكن تستغنى عنها، بس الصلصه بتدي قوام ولون حلو جدا للصوص اللي احنا هنعمله. اقلب كده الصلصه مع البصل على النار، وكمان الخطوه دي بتفرق جدا في لون الصلصه وفي طعمها، لانك انت كده يعتبر سبكتيها الاول. بعدين هنزل بكل كمية التوابل، الملح والشطة والفلفل الأسود والكمون والكزبرة. كل كمية التوابل هنزل بيها كده وهقلبها شوية كده حوالي 5 دقايق مع الصلصة والبصل. بعد كده هننزل عليها بالطماطم. الطماطم دي مفرومة ومتصفية وكمان مغلية، أنا مخزناها في الفريزر. هسيب لكم لينك الفيديو في صندوق الوصف اللي حابب يشوفه، اللي هو تخزين الطماطم. نزلنا بكل كمية الطماطم كده، وزي ما قلت لكم انا هنا كمية كبيرة سواء بصل او طماطم، لان انا كمية الطواجن عندي كبيرة شوي. حطينا عليهم كمان شوية مية. وهسيبها كده على النار لغاية ما تغلي وتتسبك معايا. بعد ما غلت واتسبكت كده هي تمام، طبعا هندوق الملح وهنظبط. بعد كده هجيب بقى احضر الطواجن بتاعتي، ادي السمك وادي الرز. وادي هنا الفخار بتاعي. انا جبت 2 اهم، هعمل واحد للسمك وواحد للرز.
أول حاجة باعملها في الطواجن طبعًا نكون غاسلينها كويس، وبعد كده باحط فيها حبة زيت لازم أدهنها الأول، الدهنة دي بتخلّي الأكل ما يلزقش معاكِ في الطاجن، طبعًا الطواجن بتاعتنا طول ما هي متعتجة كويس الأكل مش هيلزق فيها، بس الحركة دي كمان بتبقى احتياطي، بتغلف الطاجن كده من جوّه بالزيت، ده بيخلّي الأكل ما بيلزقش فيها نهائي. هنبتدي بقى. أنا الرز هنا كوباية ونص، يعني كده بحيث الطاجن بتاعك يكون الرز فيه كده للنص أو أقل من النص، لأن لسه هنزوده صوص طماطم وكمان هنزوده مية. بعد كده بقى هبتدي أرص السمك بتاعي كده في الطاجن، رصيه بالطريقة اللي تعجبك، سواء كمية كتيرة سواء كمية قليلة، على حسب الكمية بتاعتك هتحط في الطاجن بتاعي. رصينا السمك بالشكل ده، بالأمانة طريقة الطاجن دي تحفة بمعنى كلمة تحفة، طعمه خطير، لو عملتها مرة هتدمنوها. انا مش بسويه، انا بحطه ني زي ما هو، بالامانة بيبقى طعمه خطير. شايفين احنا كده رصيناه بالشكل ده. هبتدي بقى نجيب الطماطم بتاعتنا اللي احنا سبكناها او التجلية بتاعتنا، لان ده بصل وطماطم فيعتبر اسمها تجلية. الاول هنا هظبط الملح بتاع الرز، لان انا حاطه الرز، فهبتدي يعني اضيف له ملح، فانا حطيت كده عليه معلقة صغيرة من الملح. هبدأ بقى اخد من الطماطم دي وابتدي اغطي بيها السمك واغطي بيها طاجن الرز بتاعي. فانا هنا بحط في على السمك الطماطم. لو انتوا حابين الطماطم فيها او الصوص فيه يكون قليل ما تغطوهوش، يعني حطوا كمية كفاية كده اهو، وهتسووه هيطلع معاكم مستوي وكمان ناشف مفهوش صوص. لكن لو انتوا بتحبوا الصوص فيه كتير وغرقان كده في الطماطم او في الصلصة، فهتغطوه زي ما انا هعمل كده بالظبط. احنا بنحب الطماطم بتاعته كتيرة، لان طبعا في الاكل في التغميس بتبقى تحفة. فانا غطيته كده، وهبتدي بالمعلقة ابتدي اشد السمك كده لفوق شوية، عشان الطماطم تنزل تحت السمك ويتغطى كله من فوق ومن تحت. انا هكمل كل الطاجن بالشكل ده بالطماطم، هغطيه تغطيه كامله. زي ما قلت لكم لو انتم مش حابين كميه الطماطم كتيره وما بتحبوش الصوص بتاعها وعايزين السمك مستوي في الطماطم كده بس ومتحمر وناشف، هتحطوا كميه قليله. تمام. انا بحبها كتيره، فانا غطيته كله كده بصوص الطماطم. بالنسبه للرز برضه حطيت عليه كميه كده من الطماطم بالشكل ده. هبتدي اقلبه واغلفه. ادي السمك بيجي جاهز معايا، وادي الرز هنقلبه كده مع بعض. ده اسمه رز معمر بس بالصلصة، مش باللبن. في ناس كتيرة بتعمله باللبن، ان شاء الله هنعمله مع بعض. النهاردة عاملينه بالصلصة، بالأمانة بيبقى طعمه خطير. هكمل كده الطاجن بتاعي بالمية، وتكون مية مغلية ما تكونش مية باردة، يعني كده تغطي كل كمية الرز زي ما انتوا شايفين كده بالمية. خلاص كده الطواجن بقت جاهزة معايا، بالأمانة تحفة، ريحتها خطيرة. هبتدي بقى أشغل الفرن على نار عالية، يسخن الفرن معايا، وهنبتدي نحط الطواجن دي في الفرن. ممكن تحطوها على البلاطة الأول لغاية ما تغلي، بعد كده ترفعوها في الرف الوسطاني، وممكن تحطوها على طول في الرف الوسطاني وتسيبوها بقى لغاية ما تستوي. النار من تحت بس. أول ما بيستوي هو بياخد لون تحمير مع نفسه لوحده، لو انت حسيت ان هو استوى وما اخدش معاكي لون تحمير، هتطفي الفرن من تحت وتشغل الشوايه لغايه ما اللون يتحمر معاكي. بس بالامانه انا يا دوبك شغلته من تحت بس. لو عندك هوايه مروحه شغليها، ما عندكيش تمام، هياخد نفس اللون ونفس الشكل. تحفه. شايفين المنظر طالع عامل ازاي؟ وادي كمان الرز بتاعنا طعمه خطير. احلى طاجن رز ممكن تعملوه جنب الاكله دي، ممكن تعملوه مع اي نوع سمك تاني. بالأمانة كده طعمه بيبقى تحفة، حلو جدا. دي أكلاتنا من أكلات أمهاتنا زمان، متعلمينها من أمهاتنا، فجربوها وإن شاء الله تعجبكم. شايفين شكل الرز؟ نغرف مع بعض. شايفين المنظر؟ طالع مفلفل حباية حباية، حاجة كده خيال. طاجن معمر تحفة. هناكل مع بعض ونشوف. بأمانة الرز خطير خطير بمعنى كلمة خطير. أنا لما بعمل الأكلة دي اللي بيتاكل الأول هو الرز ده، بيتاكل قبل السمك. يعني كده هو حاجة خيال. شايفين المنظر؟ شايفين حباية الرز مفلفل ازاي؟ مش معجن. كمان لو استنيت على شوية هتقطعيه كده مكعبات زي المكرونة البشاميل، هيطلع معاكي مكعبات مكعبات، يعني حاجة كده تحفة. ومش بيبقى ملزق خالص في الطاجن، بيطلع حباية حباية. وادي كمان السمك بتاعنا. شايفين المنظر؟ مستوي متماسك مش مهري. يعني هو كده بياخد في الفرن من نص ساعة لساعة الا ربع. يعني اول نص ساعة كده لغاية ما يغلي، كمان ربع ساعة زيادة لغاية ما بيتحمر كده وريحته بتطلع، يعني بالظبط ساعة الا ربع وبيطلع معاكي احلى طاجن سمك.
احلى اكله ممكن تعملوها. السمك مستوي، شايفين من جوه ابيض ازاي؟ طريقه تحفه، وكمان طريقه التنظيف بتاعته حلوه جدا لو جربتوها. وانتوا بتنضفوا السمك ما تضيفوش خل، لان الخل هو اللي بيطلع ريحه الزفره اكتر، وكمان بيهري السمك. فبلاش خل في التنظيف نهائي. جربوه بنفس الطريقه وان شاء الله هتعجبكم. ويلا كده تعالوا كلوا معانا احلى طواجن ممكن تعملوها. بألف هنا وشفا. طريقة الطواجن دي سهلة وبسيطة، فجربوها وقولوا لي ايه رأيكم. وقولوا لي كمان انتوا بتحبوا سمك الطاجن ده وهو بارد ولا هو ساخن، لان في ناس بتحبه بارد فبيتعمل من قبلها بيوم بيكون ساقع وبيتاكل، وفي ناس بتحبه ساخن كده وهو لسه طالع من الفرن. انا عن نفسي بحبه وهو لسه طالع من الفرن. يلا كده مستنيه كومنتاتكم وآراءكم، وقولوا لي انتوا بتحبوه ازاي. واستنوني في وصفات جديدة وأفكار جديدة. أشوفكم على خير. باي باي.